جاهل، ما تدريش، ما تريش، مخك معوج، ال contrôle F برا لوج. عسلامة ومرحبا بكم في contrôle F. واليوم راني مستبرد، وحلقة اليوم باش تحكي على l'imprimante. كي نجيو نشوفوا توا ونعملوا دورة في أي دار نلقاو الناس الكل عندهم imprimante، mais ما تخدمش وضاربها الغبرة وولات حاجة نتاع décoration كيما ال vase وال tableau. مرتضى سيب l'imprimante هذاك اساس عرسي يا حسرة، كنت خرجت تصور على خندر. وباس فيكم واحد من اللي يسمعوا فينا تاجر في السوق الموازية والسرية ويخدم في ال trafic تاع les certificats، وفما ناس pro ينجم يدلس لك ال bulletin نتاعك من اللي كنت جايب 9 معدل تولي جايب 11 وبوك وامك فرحانين بيك. ريت كيفاش مرتضى؟ ما فهمتوش كيفاش double جايب 11 و11 و11، عجب. خل عليك خل عليك، نمشي انا نكبرك بوب هالمعلمه. à part البحوث تاع الايقاظ العلمي وتصور Backstreet Boys وبريتني سبيرز والكوارجيه كيما روبرتو باجو ورونالدو، يا حسرة اللي تلهينا نزينوا بهم كلاسوريات اكثر من اللي خرينا. من قبل لوج عليك، اسمعني، خرجت الوراق اللي قالت لنا عليهم ال prof اليوم؟ non، الحق اللي ما خرجت poster يقتل يقتل يقتل. و l'imprimante من الحكايات اللي تخلقت بالزهر، وهاي كيفاش تخلقت. un ingénieur في société اللي ما حبش يقول على اسمه لاسباب مهنية هو سبب في الاختراع هذا. وفي 1970 l'ingénieur يحضر في روحه باش يمشي لعرس صاحبه في بلدين من بلديات امريكا، وكان داخل بعضه خلى الحديد يسخن باش ينجم يحدد سوريته، ومشى يحجم في لحيته ونسى في السورية كفما ستيلو. اللي contact ما بين الحديد السخون وستيلو خلى انه ستيلو يترشق و l'encre نتاعو كل جاي على السورية، وهكا l'imprimante jet d'encre تخلقت وسوريه الراجل تهلكت. و avec le temps ولات numérique و laser، وزاد تلقى فيها photocopie و scanner و fax، قريب باش تلقى فيها كوكوت. يا جماعة ciao ciao bye bye. جاهل، ما تريش، مخك معوج، ال contrôle F برا لوج. وتوا مع تونيزيانا تنجموا تربحوا téléphone portable اذا تجاوبوا على السؤال هذا: شنو هو الكود اللي تعملوا باش تطلب les numéros Amigos؟ كان dièse ومعاه numéro Amigos ابعثوا IFM 1، واذا كان نجمه dièse نجمه نجمه dièse dièse ومعاه numéro Amigos ابعثوا IFM 2 على 85 889. كل يوم في contrôle F العب واربح مع تونيزيانا.